عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم توب الالفا، فيديو جديد ان شاء الله على la chaîne Commercial Knowledge. Pour هاد الفيديو هذا غادي نتناولو فيه le chapitre ديال l'entreprise et le social. Chapitre مزيونه بزاف، غادي تاهلنا باش نقراو l'environnement de l'entreprise. هاد ان شاء الله غادي نتناولو في هاد الموضوع هذا premièrement la définition. كيف العاده، كما كنقول دائما، la définition، les définitions اللي غادي يأهلوا اي واحد باش يفهم الدرس ديالو مزيان هما القلب ديال الدرس. Après غادي نشوفوا les rôles de l'entreprise، غادي نتعرفوا على deux rôles اللي هما spécial و principal. من بعد غادي نشوفوا le principe de l'OST et aussi غادي نشوفوا en conclusion. كيف العاده اللي غادي نعاودو كلشي من zéro باش داكشي يبقى مرسخنا في الدماغ. على بركه الله، اول حاجه عندنا les définitions ديال deux définitions. عندنا le premièrement عندنا l'entreprise et aussi عندنا le système. نقراو l'entreprise ونشرحوها. L'entreprise est un agent économique ou bien يمكننا نقولوا système organisé dont la fonction principale est la production des biens commercialisés, des biens et services destinés à être vendus sur le marché. Bon, l'entreprise, définition ديالها كتكون معروفه بطبيعه الحال. الا كنتي بديتي كتقرا في la branche commerciale، دازت عليك شهر ومازال ما عارفش l'entreprise، راك ما درتي والو. عاودوها، نعاود نقراها لكم باش تفهموها مزيان. L'entreprise est un agent économique، يعني هي واحد l'agent économique، وغادي نتطرقوا فيما بعد les agents économiques، غادي يكون عندهم فيديو ديالهم خاص بوحدهم في القريب العاجل ان شاء الله. Ou bien est un système organisé، هي واحد le système، هي واحد le système اللي غادي نشرحوه من بعد، اللي هو منظم، dont la fonction، عنده واحد la fonction principale. L'entreprise عندها واحد الهدف الرئيسي اللي هو la production، يعني production des biens commercialisés، produisez des biens commercialisés، يعني les commercialisés بطبيعة الحال معروفين. Commercialisés هما اللي كنقراو، هما حنا اللي كنقراو بطبيعة الحال. Des biens produits بطبيعة الحال et services، des services destinés à être vendus، بطبيعة الحال غادي خصهم يتباعوا sur le marché. هاد les biens، هاد les services، pour qui? Pour les clientèles, pour les consommateurs. صافي، l'entreprise واضحه، هي واحد l'agent économique اللي عندها واحد الهدف اللي هو كت produit كت produit، خليو حنا des biens et consommables ديك غير باش اللي تنساتكم des biens، يمكن لكم تزيدوا des biens consommables بطبيعه الحال. غير كل واحد وكيفاش كيدير la définition ديالو، هادي معروفه. كل ما درتي ديال كل ما كانت افضل. فهادي باش كتفسر لك، يعني راه كت produisez des biens consommables ولا يمكن لك دير غير des biens et services destinés à être vendus، باش يتباعوا بطبيعه الحال sur le marché. Un système est un ensemble d'éléments en interaction dynamique organisé en fonction d'un but. يعني le système هو مجموعة من العناصر ولا واحد هو هذيك واحد مجموعة من العناصر في واحد يمكن نقولوا صفة متفاعل ديناميكيا، منظمة. داك العناصر هو داك le système، هو داك العناصر اللي فيه هي منظمة لواحد الهدف معين، en fonction d'un but. كنظن واضحة. واحد ال système، هاد le système هو مجموعة من العناصر اللي هي منظمة لواحد الهدف معين. كنظن l'entreprise et le système دابا واضحين، حنا دابا مأهلين باش نفهمو الدرس. Bon, premièrement في الدرس ديالنا عندنا les rôles de l'entreprise. غادي نشوفو deux rôles qui sont spécifiques ou bien principal. Le premier rôle, c'est le rôle économique. هاد le rôle عطيتكم فيه ثلاثه ديال les définitions ديال هاد le rôle، ولا ثلاثه ديال هاد الانواع د هاد le rôle هذا في économique شنو كيدير. Bon, pour le premier A, le grand A, c'est la satisfaction des besoins des consommateurs, اللي هما les clients. كيفاش؟ L'entreprise crée des besoins chez les consommateurs et cherche à le satisfaire. يعني l'entreprise كت créer des produits، كتصنع des produits، كت produit داك les produits، داك les biens et des services. Pourquoi? بعدا كتصنعهم les consommateurs اللي هما les clients وكتقلب باش ترضيهم. هذا هو الهدف، تصنع واحد الحاجه وكتقلب باش ترضي داك ال client. نشوفوا le grand B, c'est la réparation des revenus. كيفاش؟ Rémunération des autres agents économiques par la richesse créée par l'entreprise appelée la valeur ajoutée. سمحوا لي الا كنزرب، انا نعاودها بطريقه ماشي سريعه. Réparation des revenus, rémunération des autres agents économiques par la richesse créée par l'entreprise appelée la valeur ajoutée. يمكن نقولوا réparation des revenus هي توزيع الدخل. توزيع الدخل par la valeur ajoutée بطبيعة الحال créée par l'entreprise, appelée la valeur ajoutée، واللي غادي نقراوها من بعد. هاد la valeur ajoutée كتجينا في كنظن في ال classification économique de l'entreprise، وغادي نشرحوها مزيان تما، ولكن ماشي مشكل نعطيكم عليها واحد الفكره. La valeur ajoutée يمكننا نحسبوها par الا نقولوا la production، كنظن moins la production moins la consommation intermédiaire. وهاد توزيع الدخل كيتوزع بطبيعة الحال على العمال، المزودون، الأبناك، يعني على les employés, les banques, les fournisseurs. واضحة. C, recherche du profit. Pour recherche du profit، يعني غادي نشرحوها، كتعني les agents économiques recherchent, les agents économiques من بيناتهم l'entreprise, recherche un avantage de leur fonction. كيقلبوا على يمكن نقولوا دوافع الربح، كيقلبوا على واحد الدوافع لهاد les avantages، يمكن نعتبرهم دوافع الربح كما نقولوا de leur fonction. كنظن واضح le rôle économique. نعاودوهم. Le premier rôle, c'est la satisfaction des clientèles. كيفاش كنصنع واحد ال produit, créer un produit، من بعد كذا كنقلب على باش ن satisfaire ال clientèle، باش نخليهم fidèles ليا، كيفاش نرضي ال client. Après عندنا توزيع الدخل، كيتوزع بطبيعة الحال على les salariés, les fournisseurs, les banques و l'entreprise par la richesse بطبيعة الحال créée كما قلنا par l'entreprise, appelée la valeur ajoutée. ذكرنا داك la valeur ajoutée، قيمة الربح، كنذكروا هي كيفاش نحسبوها ب la production، يعني قيمة الإنتاج، moins la consommation intermédiaire, les coûts intermédiaires، الوسطاء. عندنا في ال C في الاخر recherche des profits. Les agents économiques recherchent un avantage de leur fonction، كما قلنا كتعني دوافع الربح بكل بساطة. Après عندنا le rôle social، واللي هو ال rôle الثاني. هاد le rôle social يمكننا نشرحوه على اساس 4 points خليتهم بساطين: éducation des salariés et des consommateurs, des formations. كيفاش يعني كان l'éducation des salariés؟ يعني هاد le salarié مثلا، واحد l'employé ديما كيجيني منه شكايات بها، دائما كيجيو منه انت ما غاديش خدمتك، ما je sais pas quoi. مثلا le premier thing، اي اول حاجه كيديرها هاد le chef de poste ou bien le manager ولا le patron عامة ديال l'entreprise، ملي كتجي بعض الشيكات من واحد الشخص، اول حاجة كيفكر فيها يمكننا نقولوا مثلا une réunion، كيدير واحد الاجتماع، شاف بان داك الشخص خاصو formation. اذا اول حاجة كتمشي des formations. كاين éducation des salariés et des consommateurs, des formations. وهذيك les formations كيتعتبروا من الخدمات الاجتماعيه، يعني باش انا غادي ندير formation، غادي نقري داك le salarié، نعاود نزيدو معلومات على داك ال poste، راه كتعتبر خدمة اجتماعيه. واضحة دابا، وكتدخل بطبيعة الحال في le rôle social اللي حنا فيه. من بعد عندنا l'entreprise citoyenne اللي كنا ذكرناها في الفيديو السابق، وقلنا c'est une entreprise qui partage avec l'État les charges publiques. Bon, فوق ما كنتكلموا على entreprise citoyenne, c'est comme le citoyen en général. Le citoyen واحد هو المواطن، والمواطن كيكون كيما نقولوا عندنا واحد le concept d'entreprise. L'entreprise عندها واحد le concept. نحاول نوضحكم بهذه الطريقة كما فهمتها انا بطبيعة الحال، كما فهمنا غادي نحاول نوضحوها لكم بابسط طريقه. عندها واحد le concept، وداك le concept d'entreprise، من اهم les concepts هو le concept citoyen. وداك le concept citoyen كيدل على ان واحد l'entreprise qui a l'image، اللي عندها واحد l'image ديال المواطنه، ديال المواطن، l'entreprise citoyenne, c'est comme يعني عندها واحد الدور، كيفاش الدور في الحياة ديال المدينة. L'entreprise citoyenne a un rôle dans la vie de la cité. غادي نزيدو نعقدوها هكذا واخا، يعني كنا نقولوا l'entreprise citoyenne من بين les responsabilités ديالها، بطبيعة الحال قلنا هي كت partager avec l'État les charges publiques، ولكن من بين les responsabilités ديال les dirigeants de l'entreprise، ما بقاتش كتسعى وراء الربح بقد ما ولات كتسعى على البيئة الطبيعية والبشرية والاجتماعية. Les entreprises citoyennes الوقت الحالي، العصر ديالنا الحالي، بطبيعة الحال كيما كيجيو. كما كيوصفوهم في الوقت ديالنا، ديال العصر ديالنا الحالي، بان هاد les entreprises citoyennes جاو على اساس بانهم غادي ما يهتموش، ما غاديش يسعاو، عفوا، وراء الربح بقدر ما غادي يسعاو وراء البيئة الطبيعية والبشريه والاجتماعيه. هو الهدف الرئيسي. واحد l'entreprise citoyenne اللي كانت كتلعب واحد الدور كبير في الحياة المدنية وكان عندها واحد responsabilité كبيرة ديال الربح دائما وراء la richesse، وراء les bénéfices، دابا ولات l'image ديالها الرئيسية الاساسية قدام la surface c'est السعي وراء البيئة الطبيعية، البشرية أو الاجتماعية بهذا المفهوم. كنظن دابا l'entreprise citoyenne واضحة. نعاودوها بطريقة بسيطة: le concept d'entreprise citoyenne, c'est comme un rôle dans la vie de la cité. يعني هاد le citoyen en général قلنا هو مواطن، ومواطن كيجي بحال واحد le concept في l'entreprise، وهذيك l'entreprise qui a un concept citoyen وعندها داك l'image citoyenne كيكون عندها واحد le rôle dans la vie، وهذاك le rôle dans la vie هو السعي وراء الربح. ولكن في عصرنا الحالي les entreprises citoyennes جاو بهذيك الطريقة ديال بانهم لم يعد مبقاوش كيسعوا وراء الربح. Les responsabilités des dirigeants de l'entreprise citoyenne، عفوا، n'est plus limitée à la recherche d'un profit. ولاو كيبحثوا دابا على البيئة الطبيعية والبشرية والاجتماعية، ولاو حتى les concurrents، حتى les entreprises اخرين المنافسين، ولاو حتى هما كيتعاندوا في هذا المجال هذا. فبالتالي ولات هاد l'entreprise citoyenne بقدر ما كانت juste un concept، دابا ولات كتعتبر واحد l'entreprise qui a une image. هذا هو الطريقة المبسطه اللي حاولت نوصل لكم هاد l'entreprise citoyenne. هي فيها بزاف، l'entreprise citoyenne فيها بزاف les types وبزاف les concepts، واحد كيجبد واحد، ولكن الطريقة المثلى اللي نوصلوا بها l'entreprise citoyenne على حسب العصر ديالنا الحالي هي انها مبقاتش كتسعى وراء الربح بقد ما كتسعى على اساس البيئة الطبيعية والبشريه والاجتماعيه. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد l'étape ديال l'entreprise citoyenne. عندنا من بعد عندنا le source du projet technique، ويمكن نقولوا le source du projet technique بحال مصدر التقدم التقني. من بعض الادوار الاجتماعية اللي كتقدمهم l'entreprise هما بعض مصدر التقدم التقني، يعني كيتقدموا تقنيا، عندهم مصدر من هي الجملة كتشرح راسها بطبيعة الحال، مصدر التقدم التقني. وهذاك مصدر التقدم التقني، عفوا، كيأهلنا نقولوا بان كاين واحد le rôle اخر اللي هو créer des emplois، واللي هي فرص الشغل او فرص العمل اللي كيجيو من هذا مصدر التقدم التقني، source de progrès technique. نتمنى تكون فهمتوا le rôle social. ما معقدش بزاف، بسيط كما كتشوفوا. نعاودوه، ما خاصنا والو، حنا نعاودوه. L'éducation des salariés et des consommateurs, c'est le premier rôle عندنا في هذا le rôle social، واللي هو اللي قلنا des formations بين قوسين واضحه، واللي كتعتبر من الخدمات الاجتماعيه. L'entreprise citoyenne اللي شرحناها دابا هي l'entreprise qui a un concept citoyen، وقلنا source du progrès technique اللي هو مصدر تكنيك، مصدر التقدم التقني. ودزنا ثاني اللي créer des emplois، اللي هي création des فرص الشغل وفرص العمل. ندوزو دابا le principe de l'EST. Le principe هذا حاولنا ما امكن نوضحوا على طريقه هذه الخطاطه المبسطه. بطبيعة الحال دابا ما كتبانش مبسطة دابا، ولكن ان شاء الله غادي نبسطوها وغادي تخرجوا فاهمين هاد le principe l'EST اللي هو ساهل، ماشي شي حاجه. هاد le principe هذا en général في la leçon كتلقاوه، ما عرفتش انا les leçons كيفاش داير عند كل واحد، ولكن les leçons اغلبية l'OFPPT كتلقاوه ماشي بحال هاد الشكل هذا، بقد ما هو معقد، معقد قليل باش كيتفهم. خصك معاه تفهم من هنا ومن هنا وتسول les formatrices ديالك، les formateurs، عاد باش يبدا يبان لك منين تبدا. Mais بهاد الخطط ان شاء الله غادي يوضح ويزيد يبان. Bon، اول حاجة عندنا le principe de l'EST اللي كيقدم لنا ثلاثة ديال الحوايج. حنا غادي نشرحوهم، نقراو واحد بواحد ومن بعد غادي نشرحوهم. Bon، premièrement عندنا هنا غادي نقراو les fonctions. قبل ما نقراو les fonctions نعرفو شنو هو le principe de. عندنا هنا l'EST، شنو كتعني هاد l'EST؟ C'est l'organisation scientifique de travail taylorisme, oui, le travail taylorisme. يعني هاد le système taylorisme جانا ب des fonctions ولكن عطا des dysfonctions. غادي نعرفوا اولا les fonctions ديالو. عندنا ابرز les fonctions اللي هما ثلاثه. Après عندنا les dysfonctions de l'EST وغادي نشوفوهم، نشوفوا هاد les dysfonctions من بعد ما غادي نشوفوا بطبيعه الحال les fonctions ونشوفوا شنو التاثير ديالهم على هاد le système taylorisme، شنو التاثير اللي عطا، واش ايجابي ولا سلبي. Bon, les fonctions, عندنا premièrement une division des tâches qui conduit au travail de la chaîne. Une division des tâches qui conduit يعني au travail de la chaîne، يعني tout simplement يعني تقسيم المهام des employés على طريق واحد السلسلات. يعني الى des commerciaux، techniciens spécialisés commerce، كنظن الى les formateurs، les formatrices ديالكم عطاوكم تشوفوا واحد الفيلم de Charlie Chaplin، غادي تشوفوا تقسيم المهام عبر سلسلات. غادي نحط الفيلم ان شاء الله تحت la vidéo، غادي كيوضح بطريقه طريقه زوينه، طريقه مضحكه، ولكن واحد الفيلم اللي غادي تستافد منه بزاف هاد le système de taylorisme وكيفاش كانوا les employés في ذاك الوقت وكيفاش في هذا الوقت. وقيلا وكنظن مازال، على حد العلم ديالي، مازال هاد le système غادي، مازال الناس كيخدموا بالسوايع، مازال الناس كيخدموا en division par des tâches على حساب des chaînes، كل واحد في ال poste شاد واحد ما اعتبرهم بحال سلاسل، يعني سلسلات، كل groupe عنده واحد السلسله في شي entreprise. Bon، اولا عندنا la fonction الاولى كتعني tout simplement تقسيم المهام. عندنا الثانيه une structure hiérarchique et rigide. La structure hiérarchique rigide يعني chaque responsable, je pense chaque responsable est chargé de pourquoi pas diriger uniquement les salariés qui lui sont abandonnés. En arabe يمكن لي نشرح لكم على اساس ان كل مدير مسؤول، ذاك المدير كيكون مسؤول على توجيه les employés ديالو، توجيه يوجههم بطبيعة الحال. ولكن عاوتاني كل موظف، يعني كل employé ثاني في نفس الوقت يمكن له يتساءل على الرئيس ديالو. كنظن هذا هو الاخر définition الصحيحه ديالو، يعني كل مدير مسؤول على توجيه les employés وكل موظف كيختار التساؤل، زعما المساءله على الرئيس ديالو اللي عنده، يتساءل عليه ويعرف شنو هو. هذه كنظن mauvaise affaire، غادي نشوفوها في les dysfonctions بطبيعه الحال. عندنا troisième fonction, c'est une rémunération individuelle basée sur le rendement. يعني rémunération individuelle, c'est comme التعريف او عفوا التعويض الفردي على اساس الاداء، يعني كيعوضوك التعويض. Le principe du taylorisme جا على اساس انه يعوض الفرد على اساس انه غادي يخلص، déjà يكون مخلص وغادي يعوضو. بعد ما شفنا ال fonctions، اجي نشوفو les dysfonctions de هاد le principe de taylorisme. Bon، اول حاجه عندنا mauvaise qualité de travail. فاش كيتقسموا les divisions كما قلنا des tâches et bien les structures hiérarchiques، تعطينا une mauvaise qualité de travail. هادشي اللي كيحاربو بطبيعة الحال هاد le système taylorisme اللي كيحارب. Après عندنا l'absentéisme، الغياب، et grève، les grèves اللي هما الاضرابات. يعني le principe du taylorisme عمل هاد les trois fonctions اللي حنا اختصرناهم وخلينا غير trois باش يحارب هاد les trois dysfonctions. Je pense دابا le principe de taylorisme, à fois l'organisation scientifique du travail taylorisme واضح. كنظن دابا ماشي كلشي باين ياك؟ ولكن قبل اجي سيدي نعاودو كلشي من zéro، شنو كنا كنقولو من الاول. اول حاجه قبل، ميرسي، بلاتي علينا سيدي، قلنا l'entreprise، تعريف l'entreprise، وقلنا داك l'entreprise est un agent économique. Ou bien système organisé, dont la fonction principale, c'est la production des biens et services, la production des biens consommables qui sont destinés, عفوا، هاد les biens et services اللي هما اللي qui sont destinés à être vendus dans le marché، اللي قلنا بانهم غيتباعوا في ال marché، ياك؟ شفنا le système، و le système قلنا هو l'ensemble des éléments qui sont impliqués، يعني واحد العناصر اللي منظمه لواحد الهدف معين، منظمه على اساس واحد التفاعل ديناميكي على حسب الشرح اللي عطاونا في le système. Après شفنا les rôles de l'entreprise، شفنا le rôle économique, le rôle social. عطينا ثلاثه ديال les rôles économiques، قلنا la satisfaction des besoins des consommateurs اللي هما les clients، ارضاء les clients. شفنا اللي حفظوهم غير على الاساس satisfaction des besoins des consommateurs، بارك الا حفظتيهم نهار الامتحان غتعرف كيفاش غير تكتبها في الاخر، غادي تعرف تشرحها. هما اصلا كيعطيوك غير يعطيني 3 rôles, deux rôles، صافي. Réparation des revenus انه هو توزيع الدخل، recherche des profits دوافع الربح. شفنا le rôle social اللي هو l'éducation des salariés عبر des formations واللي كتعتبر من بعض الخدمات الاجتماعيه. شفنا le source des progrès techniques اللي هو مصدر التقني او التقدم التقني. شفنا l'entreprise citoyenne وشرحناها على اساس انها واحد le concept d'entreprise اللي انه كان ما بقاش كيسعى وراء الربح بقد ما كيسعى وراء البيئه الطبيعيه وطبيعه الحال البيئيه والبشريه والاجتماعيه وما غير ذلك. وشفنا ايضا la création des emplois اللي هما فرص الشغل. اخر حاجه شفنا le principe de l'OST, de l'Organisation scientifique du travail taylorisme، وقلنا هاد le travail taylorisme جا على اساس des fonctions ويحارب بعض les dysfonctions اللي ذكرناهم في التالي. وقلنا بعض des fonctions ديالو هو توزيع المهام او تقسيم المهام، التعويض الفردي على اساس الاداء، وداك la structure hiérarchique اللي قلنا ان كل مدير مسؤول على توجيه المنظمه ديالو، وكل موظف بطبيعه الحال يخضع للمساءله ولا التساؤل، يعرف فين كاين الرئيس ديالو الوحيد. شفنا les dysfonctions واللي قلنا بانه كاين الغياب، الاضرابات، و le point الاولى اللي قلنا mauvaise qualité de travail. نتمنى ان شاء الله نكون وضحت لكم وقربتكم من هاد le chapitre هادي. نتمنى ما كنتش قصرت في حقكم، قبلوا عليا الا نقصت شي معلومه، الا شي حاجه قلتها خاطئه. الايميل واتساب بيزنس كيف العاده راهم تحت la vidéo. Je vous remercie pour votre attention, bonne chance. ما تبخلوش علينا بشي like، شي subscribe، علاش لا، الى عجبكم la vidéo، الى استفدتوا. ان شاء الله كلشي يخدم، كلشي يوصل داكشي اللي باغي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.